نايمين بالليل وما سمعنا لا الطيران. اول شيء صار ضرب، اول شيء اشو قامت تجي من مشرق، من قصف قام يجي من مشرق، تجي بنشوف لمعة نار، لمعة النار هاي نقول اشو الدنيا عم تلمع، شوي ما شوي الا ضرب. كمان بعد شوي اجى الطيران كل الليل ما نسمع الا الضرب، الشبابيك اللي عندنا هيك بتسوي. بطلنا السجن طلع بطول خلاص بطول، القبضات بتصيح انتبهوا انتبهوا انتبهوا، وهذا صار معنا. كل هون اشو كان بناء؟ اشو كان بناء هون، عالم ساكنة هون. في شهداء، في اصابات؟ والله سمعت واحد هون كمان، كان هون كمان واحد كمان شالوه، ما انه شالوه بس انه يمكن شهداء، لا انه موت ما في الحمد لله، موت ما في، بس دحج هاي الدار انهدت وهذول انهدوا وهذا المحل كمان انهد وهذا انهد، تأذت العالم شكل يعني موت لا الحمد لله ما في على سلامة، بس انه كل الليل اذا بدك تيجي بالطريق اذا لا سمح الله انت صايبك شيء ما بتجيب السجل.